السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني سعيدني جدا ويشرفني إنكم تتابعوني وأوعدكم بموضوعات حلوة. فطيرة أو وردة أو زهرة، فطير شكلها جميل جدا. شايفين النعومة بتاعت العجينة جميلة جدا، هايشة، خمرت كويس. العجينة في ايديكم زي المارشميلو، عجينة جميلة جدا هتعجبكم. وأسرارها أهم من مقادير ازاي تطلع معاكم بالنتيجة دي، ازاي نظبط القوام، ازاي تكون زي السفنجة وفي نفس الوقت ليها طعم حلو. العجينة دي عجينة جميلة جدا، وهقول لكم على حاجات كتير تفيدنا إن شاء الله في العجن أو تظبيط القوام، وحشوات كمان مختارة اقتصادية جدا، وهيبقى غدا اقتصادي. وكمان في تحلية عملتها معاها من نفس العجينة، مش مجرد عجين، لأ، العجين ليه طعم، دي التحلية بتاعتها حاجة كده جميلة. عمر ما وصفتك هترفض أكلة زي كده وهتكون اقتصادية. ومعانا أول حاجة هنبدأ بيها كوباية من المية، معلقة كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة لو نوع الخميرة بتاعك كويس. لو انت حاسة ان هو مش قوي ممكن تزود ربع، وكمان حوالي معلقتين، وهزود معلقتين تاني من الدقيق. دي مقادير كيلو دقيق. ممكن ان انتوا تقسموا نص المقدار. انا دلوقتي حطيت الدقيق ده من مقدار اللي انا هعجن بيه اللي هو كيلو الدقيق. انتوا ممكن تقسموا نص المقدار، وهكتب لكم المقادير برضو عشان ترجعوا لها، تقسموها وتعملوا نص كيلو وتعملوا نص الكمية، أو الزهرة هتكون أصغر شوية. أنا اخترت حشوة لحمة مفرومة، ممكن ربع كيلو لحمة مفرومة. هنجيب له بصلتين كبار عشان نزود حجمهم، أو تعملوا نص كيلو لحمة مفرومة. لو انتوا هتعملوا كيلو اللحمة كله، هعصر البصلتين دول كويس جدا من المية. المية دي طبعا ما برميهاش، بحتفظ بيها للتعصيجات. وبعد كده ربع كيلو لحمة مفرومة بياخد معلقة صغيرة من البيكنج باودر، والملح بظبطه. وكمان بعمل نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود والبهارات، ممكن نحط ربع معلقة من ده وربع معلقة من ده. بعجنها كويس جدا، يعني ده كان أكتر من ربع كيلو، أقل من نص شوية. بعجنه كويس جدا وحطيت بصل كتير عشان يديني زيادة أو يرمي معايا أكتر. وكمان في نسبة دسم، يعني اللحمة كان فيها نسبة دسم، لو ما فيهاش ممكن تفرموا معاها قطعة دهن. أدي الخليط اللي احنا عملناه مبدئي. خمر وطمني على الخميرة. حطيت كوباية من الحليب، وكمان معاهم 4 معالق من السكر، ومعلقة صغيرة من الملح، ونص كوباية من الزيت، ومعلقة لو ما عندكم معلقة لبن بودرة. الحليب البودرة بيبقى محسن، لو ما فيش حطوا معلقة صغيرة خل. البديل بتاع الحليب البودرة بيخلي العجينة خفيفة كده وبتبقى حلوة في التخمير. هنعجن بالإيد وهوريكم إزاي، أو هنعجن بالعجان. أنا وفي النص زودت على الكوبايتين اللي هي كوباية المية وكوباية الحليب، زودت حوالي ربع كوباية. العجينة معايا ملزقة شوية، أنا عايزاها ملزقة كده شوية علشان أعرف أظبطها. يا دوبك رشيت رشة دقيق خفيفة بس. ما تزودوش الدقيق إلا لما تتأكدوا إن العجينة محتاجة دقيق تاني. أعجن لغاية لما أحس إن العجينة بقت معايا ستريتش شوية، مش بتتقطع بسهولة لما بشدها. أنا عملت لكم قبل كده فيديوهات كتير لعجاين، أنا اللي كنت بعجنها مش العجان، كانت بتطلع ممتازة جدا بتكنيك. كان حلو إن إحنا بنريح العجين ونرجع نعجنه تاني. الحركة اللي أنا بعملها في العجين دي بتدخل هوا فيه وتخليه يخمر بسرعة، تخليه يبقى خفيف. يعني إيه؟ عجينة الفطاير تكاد تلتصق باليد، أو تلزق شوية، يعني اللي انتوا شايفينه ده. القوام ده لما أنا أقول تكاد تلتصق باليد، أو نقول عجينة الفطاير، قوام عجينة الفطاير هو القوام ده. أضغط عليها بجامد يلزق في إيدي، لكن مش يلزق كده على طول ويشبط في إيدي لو أنا بضغط عادي. هو ده القوام الممتاز بتاع الفطاير. العجينة طلعت معايا لينة، بنزودها رشة دي زي ما أنا عملت. العكس، لو هي لسه جامدة كده وبتلزق نزودها رشة مية ونعجن. سبتها تخمر، ممكن ساعة، ممكن ساعتين، حسب الجو، حسب جودة الخميرة اللي انتوا استخدمتوها. المهم انها تتضاعف زي ما احنا شفنا، واشتكت وطلعت من الإناء، ده معناتها انها خمرت كويس. طبقتها بعد كده عشان اطلع الهواء. هنعمل ايه؟ هنعمل كرة كبيرة. كرة كبيرة يعني اكبر من حجم برتقانة كبيرة، وهنعمل 8 كور صغيرين شوية عنها، أو أصغر منها. يعني أنا الكيلو هيعمل معايا اللي انتوا شايفينه ده، لأني هعمل وردة كبيرة في صينية، أو صينية الفرن اللي هي مقاسها حوالي 40 في 50 سنتي، أو 40 في 45. هنعمل كورة كبيرة
اللي هي هتبقى قاعدة الزهرة دي، زي كده بالظبط قاعدة البيتزا، بس أنا بخففها عشان ميبقاش العجين فيها كتير. وبعد كده هعمل 8 كور. أنا بشرح لكم وأنا بكور، شوفوا تكنيك التكوير لو أنتوا تحبوا. وبعد كده هعمل 8 كور اللي هيبقوا اللي هم أوراق الزهرة، وهنعمل بعد كده كور صغيرة هتبقى حوالي 5. ممكن أنا خدت منهم 3 بس، والباقي هعمل بيه الحاجة الحلوة. يبقى احنا كده عندنا كورة كبيرة اللي هي تكفي لفرد في صينية على مقاس اللي انتوا هتعملوه. أنا هقيسها وهتشوفيني دلوقتي بقيسها عشان أعرف العجين كافي ولا لأ، وما تكونش تخينة تكون رقيقة. لو لقيتوا إن الكورة مش كافية زودوا عجين عليها. احنا معانا كمية من عجين كويس، المهم إنها تديني زي ما انتوا شايفين كده اهوت على حسب المقاس اللي انتوا هتختاروه طبقة رقيقة. مش عايزين طبقة كبيرة عشان العجين ما يبقاش كتير في الفطيرة وتبقى عبارة عن كمية عجين كتير، عايزين كمية قليلة. وبعد كده ال8 كور اللي أنا عملتهم، 8 كور دول في حجم برتقانة متوسطة مش كبيرة، عشان أنا برضو مش عايزين كمية عجين كتير. ال8 كور هحطهم زي ما احنا شفنا بالظبط على القاعدة اللي احنا قطعناها ل8 كأنها تورتة. وزي ما احنا شايفين باخد كل مثلث. أنا ما خلصتش المثلث للآخر، يعني سبت نهاية المثلث موجود أو الفطيرة ماسكة في بعضها من النهاية، وعملت الشكل اللي انتوا شايفينه. أعتقد إن الفيديو واضح. أنا بحاول بس أشرح لكم حاجات تفيدنا إن شاء الله لما تيجوا تعملوها. أول حاجة مش عايزين عجين كتير في القعدة زي ما قلت لكم عشان ما يبقاش العجين زيادة. الخمور يبقى كويس، ما تبدأوش تشكيل أبدا غير لما تخمر. دلوقتي أنا حطيت اللحمة، ممكن مرة عملتها ببطاطس مسلوقة وكانت بالزبدة أو بالسمنة وكان طعمها جميل جدا. ممكن تحطوا جبنة بس، ممكن تحطوا خضار، اعملوا أي حاجة. أو بواقي عندكم لحمة فراخ تقطعوها وتحطوها في بصل. الحشو ده هيرجع لكم انتوا والمتاح عندكم. بفرد اللحمة زي ما احنا شايفين، وبحاول افرد اللي هو هعتبره ورق الزهرة، مش هقول عليه الفطاير الصغيرة دي. بحاول افردها انها تخش اللحمة جوه وانها تتفرد ما تبقاش صغيرة. دلوقتي انا معايا 5 صغيرين، ممكن انتوا تعملوا 3 كفاية. هحشيهم جبنة، هتشوفوا الطريقة اللي هحشي بيها. حطيت جبنة عادية جدا بيضة ومع شوية صغيرين كده موتزاريلا على الوش، وهعملها كأنها وردة زي ما احنا شايفين. ودولت اللي هحطهم في نص الزهرة. أعتقد إن الفكرة واضحة، وأنتم ممكن تطبقوها زي ما قلت لكم. لو عملتم فطيرة أصغر وتقللوا كمية العجين، تعملوا مثلا بدل ما أنا عملت كيلو دقيق نص كيلو دقيق. كيلو دقيق بيبقى حوالي 7 كوبايات. لو أنتوا عايزين تمشوا بالكوباية زي ما احنا شايفين ظبطت. العجينة عندي كانت خمرانة كويس جدا زي ما شفتوها وفارت. أول ما شكلت الفرن كان سخن وعلى درجة حرارة 200 أول 10 دقايق، وبعد كده بخفضها ل 180 لغاية لما تاخد اللون الكويس. بعرف امتى انها استوت، بغطي كده شوية في نص أسمك حتة في الفطيرة، وحط كده سكينة أو شوكة أطلع حتة عجين. إن لسه مش عجين يبقى استوت وبقت كويس. بس انتوا سيبوها 10 دقايق على درجة حرارة 200، وبعد كده سيبوها على 180 هتبقى إن شاء الله استوت. بعد كده دهنت بصفار بيضة مع شوية حليب وكمان سمسم، وحطيت حبة البركة في النص. دول اللي هم اتبقوا مني، أنا فعلا ما كنتش عارفة أعمل بيهم إيه. كنت ناوية إن أنا أحشيهم مربى أو شوكولاتة أو زعتر، لكن حاولت إن أنا أعملهم حلو. حطيتهم زي ما احنا شايفين كده، شوية زبدة كانوا عندي بصوت أو زيت، حطيتهم فوق بعض عشان أحس بس إن الفطيرة طعمها غني شوية. وعملت الحركة اللي انتوا شايفينها دي، هقرب لكم تاني عشان تشوفوها كويس. صباعين بدخلهم، أيوة بدخلهم كده مع الصباع. شوف ال... الوضع دوت عشان أحوط وأعمل حاجة. كنت أعملها زعتر، بعد كده قلت لأ هعملها حاجة حلوة، حشيتها لبنة. لو ما عندكوش لبنة، اللبنة دي عبارة عن زبادي متصفي منه مية. لو عندكوا زبادي هاتوا علبتين 3 4 على حسب المقاس، وسيبوه يتصفى في مصفى حوالي ساعة أو ساعة ونص. هو ده اللبنة. فردت اللبنة أو فردنا الزبادي المصفي، رشيت شوية سكر على الوش، وعلى طول دخلتها الفرن. بعد ما بدأت إنها تستوي فاضل لها شوية صغيرين، يعني بعد كده 5 دقايق، حطيت جبنة موتزاريلا على الوش عشان تدي لون حلو. وبعد كده لما طلعت حطيت عليها عسل، هتشوفوا بعدين. ممكن نقص الزهرات بالمقص، ممكن نقطعها. هنا حطيت عليها العسل وطعمها كان جميل. شكرا انتوا وصلتوا معايا نهاية الفيديو.